Les astuces pour les hommes، تحب نبدا لك انا شنو نخمم وشنو نحب نجاوبك؟ اول حاجه، الراجل التونسي لازم يقبل انه يكون مزيان، خاطر كي نحكيو على ال beauté فما تو رجال باش تخرج تقول لك: شبيك تحكي على ال beauté؟ ورجال ما همش نتاع هذا، ورجال درا شنو. تلقاه في حد ذاته راهو يمشي ويعملهم الكل. اول حاجة ساعة اقبل انك تكون مزيان لروحك ولل partenaire نتاعك و l'entourage نتاعك، ساعة هذيك اول حاجه. ثاني حاجه، تعلموا المحبه، خاطر احنا عندنا نسبه كبيرة منا ما عندهمش المحبه، وهي المحبة اللي تخليك حتى ريت كيفاش تعمل انت حاجه. مثلا نقول باش تعمل soin par exemple، باش تعمل soin وانت تبدا مكهرب، راهو soin ما يعطيكش كيما انت ماشي شيخ باش نمشي نعمل soin وتبدا قابل les soins هذاك باش تخرج منه وانت مفرهد. هما ce sont des outils، mais le fait انت الدم يجري في عروقك نظيف وجوك باهي وقلبك فرحان، باش تلقى résultat طيارة هذه اول. Donc اي les hommes راهو معناها c'est très important انه يردوا بالهم على رواحهم كما كانت تقول ايمان، c'est très important، et le sport aussi، surtout pour les hommes، pour les femmes، خاطر انت تبدا لابسه لبسه واذا انت لا بدنك مش لاهي بيه وماهوش معناها ال posture نتاعك ماهيش صحيحه والمشيه نتاعك ماهيش صحيحه والوقفه نتاعك ماهيش صحيحه، هذا ياثر حتى في الكاريزما كي كنت تحكي قبيليك ايمان. الانسان زاد كي يعمل sport يعطي un plus كبير برشا، que ce soit كي باش يدخل في خدمه، que ce soit باش يقبلوه العباد، que ce soit كي يبدا قاعد مع العباد. الكاريزما هذيك راهي عندها علاقة بالحله نتاع الكتاف، عندها علاقة بالوقفه، عندها علاقة بال posture. وراه فما حاجة اخرى، يلزم يتقبل روحه، يعني الثقة في النفس، خاطر كما قلت اي واحد عنده point fort، اي انسان عنده point fort. انا ما نحترمش عبد يقول عبد خايب. ربي سبحانه عمره خلق الله.